السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير وبصحة جيدة ان شاء الله، وتكونوا في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم فيديو جديد على القناة ديالي. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم والرضا ديالكم. غنشارك معكم ان شاء الله حوت الفران، مشرمل مع الخضر اللي كيجي رائع. وغادي نرافقو مع السلطة اللي كتجي جد جد رائعة وسهلة في نفس الوقت. وغادي نرافقها مع عصير اللي صحي. نتمنى ينال الإعجاب ديالكم. بلا ما نطول عليكم، خليكم معايا نشوفوا طريقة التحضير. نبداو على بركة الله. كيف ما كتشوفوا الحوت من بعد ما غسلته شربته على الشكل هكا. وغادا نحضر الشرموله اللي غادا نحضرها. ضفت هنايا القزبر والمعدنوس المقطع رقاق، ثومه محكوكه، وغادا نضيف التوابل، معلقه ديال الكمون، نص معلقه ديال الكركم او الخرقوم، معلقه ديال البزار، معلقه ديال الفلفل الحمراء، شويه ديال الملحه. وغادي نعصر عصير ديال نص حامضه. وغادي نضيف زيت زيتون تقريبا معلقه. غادي نخلط الشرموله مزيان كيف ما كتشوفوا على الشكل هكا. وغادي نشرمل الحوت لا بحال الشكل هكا، ندهنو بالكامل. نحاول ندخل ديك الشرموله في الحوته مزيان في هاد الشريطات اللي انا شريتهم بالموس بحال هكا. نحاول ندخل فيهم الشرموله مزيان باش يشرب الحوت كيجي لذيذ ويجي بنين. كما مكتوب بحال هكا. نحاول نحل دوك الشريطات وندخل فيهم الشرموله ديالي على هاد الشكل هذا حتى نكمل الحوت كامل. صراحه كيجي لذيذ وكيجي زوين بزاف على هاد الشكل هكا. من بعد ما شرملت الحوت غنخليه يشرب الشرموله ديالو جانبا. ودابا غادي نحضر المول اللي غادي ندخلو للفران. قطعت الجزر دوائر، وغادي نضيفو في المول هو الاول لتحت. ومن بعد غنضيف عليه البطاطا حتى هي دوائر. غادي نفرشها للحوتات على الشكل هذا. نحاول نستفهم كل واحد شنو بغى يدير. انا ضفت فيه الخيز والبطاطا على الشكل هكا. وفرشت البطاطا وخيزو على هاد الشكل هكا كما كتشوفوا. ودابا غادي نحضر الشرموله اللي غادا نضيفها على البطاطا والخيزو. انا حكيت جوج ديال المطيشات وغادا نضيف عليهم التوابل، معلقه ديال الفلفل الحمراء، معلقه ديال الكمون، نص معلقه ديال الفلفل الاسود او البزار، ونص معلقه ديال الكركم او الخرقوم، شويه ديال الملحه على حسب الذوق. وغادا نضيف القزبر والثومه، جوج فصوص ديال الثوم وشويه ديال القزبر. وغادا نضيف زيت الزيتون على الشرموله وغادا نخلطها مزيان على الشكل هذا كيف ما كتشوفوا على هذا الشكل هكا. ودابا غادي نضيفها فوق من البطاطا والخيزو على الشكل هذا. غنوزع عليهم بالكامل بحال هكا. صراحه مطيشه كتعطي واحد اللذه اللي كتجي زوينه، كتجي لاصوص معلكه. غنضيف مطيشه لاصوص هكا على البطاطا وخيزو بالكامل حتى تغطى بالكامل. وإلا عجبكم الفيديو متنساونيش من بارطاج ودعموني بلي لايك. واللي ما مشترك في القناة يشترك عندي في القناة فضلا وليس أمرا. كما تشوفوا دابا غادي نضيف فلفلة خضراء مقطعة على الشكل هذا. صراحة الفلفلة كتجي زوينة مع الحوت. غنحاول نوزعها بحال هكا كما كتشوفوا قطعت على الشكل هذا. كل واحد بغى يدير الفلفلة يديرها، مبغاش يدير ما يديرهاش. انا ضفت الفلافل كيعجبوني مع الحوت كيجيو زوينين. ضفت دابا الفلفله خضراء. ودابا غادي نضيف شرائح ديال الفلفله حمراء وفلفله صفراء. كيعطيوها واحد المنظر اللي زوين وكيجيو لذاذ. كيجي صراحه كيجيو لذاذ مع الحوت. كيف ما كتشوفوا بحال هكا غنوزعهم على المول ديال الحوت بالكامل على شكل هكا.
وجبة اللي سهلة وسريعة في نفس الوقت، وكيجي لذيذ وكيجي مشرمل الحوت، مع كيشرب ديك الشرمولة ديالو كيجي لذيذ، مع الشرمولة اللي ضفنا مع البطاطا والخيزو كتجي لذيذة ما شاء الله. نتمنى تنال الإعجاب ديالكم. وكيف ما كتشوفوا من بعد ما وزعت الفلافل بالكامل على المولات الشكل هذا، صراحة جاو رائعين. ودابا غادي نضيف الحوت اللي انا شرملته من قبل، من بعد ما شرب الشرمولة ديالو غادي نضيفه في المول اللي غادي ندخل الفرن على الشكل هذا. غادي نستف الحوت، من بعد ما استفت الحوت غادي نضيف قطع ديال الحامض من الفوق. مع الحامض كيجي مع الحوت كيجي زوين على الشكل هكا. ودابا غادي نغطي المول من الفوق بابي كويسون، وغادي ندير عليه بابي الومنيوم باش ندخلو الفران يطيب. غادي ندخل الحوت الفران يطيب، وندوزو نحضرو السلطة اللي غنرافقها مع الحوت. قطعة الخس رقيق، وغادي نضيف عليه مطيشة مقطعة، مطيشة انا درت طوماط سوغيز وقطعة مطيشة، وغادي نضيف عليه قطع ديال الخيار. الصراحة سلطة اللي كتجي رائعة وسهلة في نفس الوقت، كيجي زوينة بزاف. وخلطتهم، ودابا غادا نضيف شرائح ديال البصلة اللي قطعتها رقيقة غير شوية ماشي بزاف، وغادا نضيف شوية ديال المعدنوس من الفوق. لاصوص اللي غادا نضيف مع السلطة، ضفت انا زيت زيتون، الملحة الابزار وعصير ديال الحامض، وغادا نضيفو على السلطة. وغادا نخلط السلطة ديالي كما كتشوفوا. الصراحة اللي كتجي لذيذة وكتجي زوينة بزاف وسهلة في نفس الوقت كما قلت لكم، وكتجي زوينة مع الحوت. غادي نضيفها في الطبق ديال التقديم ونتلاقى معكم. ودابا غادا نحضروا العصير. ضفت انا خيزو مسلوق، قطع ديال الخيار، وغادي نضيف عليه عصير ديال الليمون، وغادي نضيف عليه السكر حسب الذوق، وغادي نطحن العصير. هذا هو الشكل ديالو. الصراحه جا رائع، جا غزال ما شاء الله. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم. هذا هو الشكل النهائي ديال السلطه او شلاضه. كيف ما كتشوفوا اضفت عليها قطع ديال الخيار في الجوانب، وقاديتها هكا زوقتها بطوماط سوريس. صراحه جات رائعه. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم والرضا ديالكم، جات زوينه بزاف. من بعد ما خرجت الحوت من الفران هذا هو الشكل ديالو. صراحه جا رائع. جات لاصوص ديالو خاطره جبان لك ما شاء الله. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم والرضا ديالكم، وما تنسونيش من لي لايك وبارطاج مع الاهل والحباب ديالكم. بصلكم ديما الجديد. كما كتشوفوا هذه هي السلطه اللي رافقتها مع الحوت. الصراحه جا يعني غدا او عشاء رائع وسهل. هذا هو العصير، صراحة روعة ما شاء الله. نتمنى ينال الإعجاب ديالكم. هذا هو الفيديو ديال اليوم. نتمنى ينال الإعجاب ديالكم والرضا ديالكم، ويكون خفيف على القلوب ديالكم. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتبارطاجيو مع الأهل والأحباب ديالكم. وصلكم ديما الجديد، وتكملوا الفيديو حتى للآخر. نتلاقاو إن شاء الله مع وصفة جديدة مع فيديو جديد إن شاء الله. وشكرا لكم بزاف بزاف على المتابعة. السلام عليكم.